التلميذة اللي تعرضت للتعنيف من طرف الاستاذ ديالها، تراوحش العمر ديالها 16 سنة، كتعرض للضرب بواسطة الراس من طرف الاستاذ ديالها. استاذ كما كنقولوا باللغة العامية ديالنا ضرب تلميذه بروسيه. داك النهار ضرب واحد البنت حيت ما كتبت ليش داكشي القران بالكحل وكاتباهم، ولكن كاتبه القران هي بالستيلو زرق، ولكن هو كيبغي كتبوا ليه بالستيلو كحل، ما كتبت ليش. كتبوه بالستيلو كحل، هادو من الشروط ديال الاستاذ. ولكن هي ما كتبت ليش بالستيلو زرق، كتبت ليه بالستيلو زرق. وين وها قال لها طلعي حدا البيرو ديالو، وقالها لحدا السبوره. وبدا كيقول لها علاش ما كتبتيش بالستيلو كحل هادي، والبنت مريضه. وهي تهز يديها قالت له استاذ راني عييت، راه عندي المشاكل. ديك باش قالت لي راني عييت وعندي المشاكل، وهي صرفقها وضربها بالروسيه وضربها بالبنيه للعنق، وقال لها جمعي عليا حوايجك وخرجي عليا. ديك باش مشات كتجمع حوايجها ويجي يقلب ليها ال cartable ولقى عندها ريحه وماسكارا ديال العينين، ويجري عليها لبرا. ديك باش جرى عليها ويرجع ديك باش دخل مع الباب وشافني دايرة نفس الشال ديالها والشدة ديالها، ويقول لي نوضي قادي عليا داكشي دايرة ليا بحالها. ونص انا النيس ما رديتش عليه، قلت ليه واخا وسات، ونص قاديت الشد ديالي ودرت عادي، ما بقيتش دايرة بحال الاول. عاود دخلت عنده قال لك سيري لبسي الطابليه من فوق الجاكيطه، وعاود حيدت الجاكيطه ولبستها من التحت ولبست الطابليه من الفوق. ديك باش جيت لعنده لقيتو كيتسناني في وسط التلاميذ ويقول لي في خدام باك. قلت ليه في الكسب. قال لي واش هنا في حمريه؟ قلت ليه لا راه كاين في الريش. ويقول لي واش عندك شي خوك كبير؟ قلت ليه لا. ويقول لي راه نشوف دوك الطفران. فاش شافهم قال لي راه واش يتزوجوا شحال في عمرك؟ قلت ليه 16. ضفارك دابا كاع في المباشر حنا، واش هادو شي ضفار اللي مصبوغين، واش هادو شي ضفار يعني اللي خارجين يعني ما لايقش. المهم حنا كنحترموا الراي ديال اي واحد، لكن كما تتشاهدوا معنا انت البنت الصبيعات ديالها ما فيهم لا صباغه لا ضفار كبار لا حتى شي حاجة. كملي يا بنتي كملي. فاش قلت لي عندي 16 عام قال لك بغيتي تزوجي من دابا، بغيتي طيري، ويشدني من الحنك. فاش ديك باش شدني من الحنك وشت فيه ويضربني بالروسيه. ضربك لوجهك؟ ضربني بالروسيه. بالروسيه لوجهك. ومن بعد ما ضربك ويجي للادارة ولا مشيتي للحراسه؟ ما مشيتش كاع، ما خرجتش. فاش بغيت نبكي، فاش ضربني بالروسيه، فاش بغيت نبكي قال لي غتبكي غنهزك نرميك من الشرجم. ويجي الحارس العام جاب ديك البنت اللي ضربها الاول قال لها عافاك صافي دخلها ما ديرش تعاود. وصافي وجلست انا بلاصتي بديت كنبكي وصافي. ويقول لي فصافي دخلت ديك البنت وجلست انا بلاصتي كنت كنبكي. ديك باش راه هو يقلب ديك البنت. واخا بنتي واخا باش نمشيو حنا، انا كاينه مذكره وزارية انها كتمنع منعا كليا الضرب. كاينين وسائل بيداغوجيه للناس التعليم باش كيعلموا التلاميذ وباش كيوريهم. المهم فاش كيقلبك فين قلب ليك بدون كذوب، ما نكذبوا على حتى شي واحد. قلب ليا في الطابليه، وقلب ليا كانت واحد الفيسه كانت راه هي الجيوبه عندها هنا جهة صدرك. وقلب ليا السروال. وقلب ليا جيب السروال، كيدخل يديه في جيوب السروال. لقى عندك باش ما نكذبوش، لقى عندك واحد العكير ياك، وواحد الدهنه ديال الوجه. هادشي اللي لقى عندك. ومرايه والدهنه ديال درهم. وفاش لقى عندك داك الشيء هو ناض تيشهر بك في الفيسبوك بانك انت كديري للبنات المكياج وكتبيعيه ليهم. راكي قريتي وريتيني ديك التدوينه قبيلة اللي دار. قريت داك الشيء اللي دار. واش هذا دابا استاذ؟ حنا كنتظروا من استاذ مربي الاجيال انه بقى يجاوب وبقى يشهر بالتلاميذ ديالو. واش وصلنا لهذا المستوى هذا؟ اعطي لماماك مازال بغيت نسولها. واخا لاله، فاش جات عندك بنتك مشيتي للمؤسسه؟ مشيت. مع من تلاقيتي وشكون سولتي؟ كنت غير مع هذيك مع الحريص العام. مشيتي عند الحارس العام؟ قلت ليه سولت على المدير والاستاذ، قالوا راه ما كاينينش هاد العشية وما كاينينش حتى غدا الصباح. حتى الجمعة في العشية عاد غادي يكون. هذاك السيد هكا كتيدير. بغيتي تسكت على بنتك سكت، بغيتي تبعي المخزن تبعية. السيد هذا خرج ليطار. كيفاش هكا داير هذا الاستاذ؟ الاستاذ تيضرب التلاميذ ولا؟ قالوا لي هكا تيدير. مرة يعطيهم النقاط كثر القانون، مرة تيضربهم، مرة تيعايرهم. السيد هكا هو السيد تيقول لبنتي راه مريض وتنداوى على جوج اطباء نفسيين. عندها من تيداوي داك الاستاذ. ديما تيقولها ليه انا مريض تنداوى على جوج اطباء. الا تيداوى السيد قول الله يعفو عليه يمشي يداوى. واخ اذا غادي نتواصلوا مع واحد التلميذ اللي تيقرا مع هاد البنت. عاود لينا شنو وقع الاستاذ مع هاد التلميذة هادي. دابا هاد التلميذة هادي جالسة ما عليها ما بيا، شاف الشدة عندها بحال هذيك البنت اللي ضرب حيتاش كتبت ليه بالستيلو ازرق. حتى هو نوض السبوره، بدا تيدوي معاها ديك البنت الاخرى ماشي هادي، لحد شافها الشدة ديال هادي بحال ديك الشدة الاخرى. قال لها خرجي عليها حيدي هاد الشدة هادي. خرجات البنت. علاش درتي بحال الشدة ديال صاحبتك؟ وهي ماشي شده خايبة، غير مقطعه لهنا عادي فورة. المهم دايرة فورة انا على شعرها، دايرة فورة انا على شعرها. هي خرجات لبرا صوباتها، عاوتاني دخلات قال لها خرجي عاوتاني طلع ليها الطابليه الفوق. خرجات عاوتاني حيدات الجاكيطه دارت الطابليه الفوق ودخلات. وبدا تيسولها تيقول لها واش عندك شي خوك كبير؟ قالت ليه لا. ويقول لها واش باغا تزوجي، باغا ديري الطيرة هنا؟ وقال لها لا ما بغيتيش. لا. وبدات البنت بغات تبكي، قال لها لا بكيتي غادي نلوحك من الشرجم. وعملية الضرب واش كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. ضربها. باش ضربها؟ ضربها بالروسيه امام التلاميذ. امام التلاميذ ضربها بروسيه. يعني حنا هاد الشهادة هي اللي بغينا منك. فهمتي ودي الشهادة راه صعيبة، ما نكذبوا عليه، ما نكذبوا على هاد التلميذة هادي. هذاك السيد ضرب هاد البنت بكنك كما كنقولوا بالعامية ديالنا، ضربها. ومتاكد من الاقوال ديالك؟ متاكد. كنطلب غير الحقوق اخويا، كنطلب السيدة راه ما عندنا فين غادي نردوها، راه غير هذه اللي قريبه لينا، ما عندناش نديروا لا transport ولا والو. راه بغينا تقرا، بغينا زعما غير نطلبوا غير هاد السيد هذا يعطيها اتساع ويعطيها. غادي نتابعوه قضائيا، غادي نتابعوه قضائيا. راه قطع داير على بنتي، غادي على الضرب اللي ضربها، وغادي تتابعوه قضائيا على التشهير اللي دار ليها في الصفحة ديالو في الفيسبوك، واللي حط العكار وحط الريحة. يعني الريحة اصلا ماشي ديالتها. واخا معليش ما منحقوش، ماشي شغلو الريحة. الا لقى عندها الريحة ولا لقى عندها العكر، كاينين وسائل تربوية، كاينين غادي يجي غادي يبلغ بالمدير ويبلغ الحراسة العامة، وغادي يعيطوا على ولي الامر ديال التلميذة يهضروا معاه يقولوا لي ان البنت مازال قصير، ما عندوش الحق، وما عندوش الحق انه يدير الشرعانه ويدير شرع يديه. ما عندوش الحق يضربها بالروسيه على ود العكار، وزيدوا راه ضربها قبل ما يلقى عندها العكار. كون غير دار شي فوت يهبطها عند الحراسة، ما عندوش الحق هو يضربها بالروسيه. علاق البنت صغيرة و16 عام وهي تتخنق وعندها اعصاب، وراه بزاف، وانا ما عنديش باش نداويها. كون قتلها ليا. حنا جميعا ندد وبشدة التصرف اللا اخلاقي اللي دار هذا الاستاذ هذا، انه باش.